واحد السيدة كانوا كيجيو عندها غير كبار الشخصيات، يعني كما كنقولوا، حيت هذيك البلاد already مشددين بزاف، يعني ماشي اي واحد. المهم اللي في الخليج غيكونوا عرفوها. صافي، هادشي اللي كاين. كنت كنمشي عندها، كلشي بخير، امور مزيانه، وكان ديما كيكون عندها واحد السيد، انا ما كنردش ليه البال بزاف، ولكن ديما كنشوفو داير نضاضر، داير قب، مخبي يعني في واحد الجهه، ما مهم يعني عليه الضباب كما كنقولوا، ما معروفش مزيان. صافي، المهم انا كنت كنمشي ديما، فين ما كنمشي كنلقى ديك السيد، فين ما كنمشي. واحد النهار وانا كنا جالسين وانا نسولها، قلت لها: السيد شكون؟ وهادي قالت لي: هاد السيد راه كنعرفو من زمان، كيجي كيجلس معنا، كيسهر معنا وكيمشي في حالاته. OK، انا من هذاك الفراغ اللي عندي ولا هذا، ما عرفت شنو قال لي راسي، بقيت كنمشي كندوي معاه، كنحاول نجبد معاه الهضره، كنحاول هذا. هو ديما ديما ما كيعطيكش راس الخيط، فهمتي؟ يعني ديما. OK، من بعد بحال بدا كيرتاح ليا شويه، قال لي سنابك سنابك. المهم داكشي بدينا. هادشي امتى طرا؟ من بعد. تقريبا؟ تقريبا دابا شي عامين، وانا كان حياتي في خطر دابا وكنعاود ليك. العام. خليني نكمل ليك، واخا؟ واخا حبيبي. المهم عرفتو كلشي، كان عندي مشاكل في ال projet ديالي، حيت كما قلت لك sponsor اللي كان خوالك. صحيح، مش هذاك السيد. المهم عاودت ليه كلشي، بديت كنخرج معاه، كنمشيو هذا، بدا كي هذا، ولكن غالبا تيقول لي زعما نجي عندك للدار، ما كيبغيش نتلاقى معاه في برا. المهم عاودت ليه مشاكل اللي عندي في ال projet ديالي، قال لي انا معاك، ولا هزني يعني اجار كلشي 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 عليه هو، يعني هو ما عارفاش خدمته، ما عارفاش ما شنو كيدير. سولتيش ولا ما كيبغيش يجاوب على السؤال؟ هو شوفي، تيقول لك انا معك، OK، انت ما ناقصك شيء معايا، ما ناقصك حتى شي حاجه، ما تسوليش بزاف من هذا النوع. وانا كنت في واحد la période اللي مبسمة بزاف بال projet ديالي، حيت هذاك هو الحاجة الوحيدة اللي مقاتله عليه، ما بغيتهاش تمشي. ضيع، فهمتك. المهم هو هزك ماديا، قال لك المشاكل ديال الخدمة عليا انا، كيعطيك فلوس صحاح، ايوا. كيعطيني فلوس صحاح. درت بزاف د الحاجات في المغرب بلادي، درت في هذيك البلاد شحال من حاجه. انا من النوع اللي جاتني مرسيدس هديه شحال، يعني من واحد الطبقة اللي وليت فيها مزيانه. صافي، ملي مشى هذاك السيد الاول، بحال قلت ربي راه عوضني بهذا السيد الثاني.